السلام عليكم الاخوان، تحياتي، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. المهم الاخوان، تواصلوا معايا شي ناس وشي ناس صيفطوا لي الفلوس. جوج الناس صيفطوا لي الفلوس، واحد صيفط لي 2000 درهم باغي réclame ديال 3 دراهم، وواحد 2000 درهم باغي réclame ديال 5 دراهم. تلاقيت مع شي ناس déjà تقديت ليهم، وشي ناس عاد جاو عندي. تلاقيت مع السيد ديال الجديدة اللي هو هذا. السلام عليكم اخوان، كلشي مزيان، هانين، كلشي بخير. قال لك من علمني حرفا صرت له عبدا. هاد السيد هذا ورانا تويو المسائل، وتوكل على الله، الله يسهل ليه والله يخلي لوليداته. امين. لقيتو اليوم هنا كيشقى، خدام تا هو غادي يدير الخطه. وتلاقيت مع واحد السيد اخر تا هو déjà تقديت ليه السيمانة اللي فاتت، اللي هو هذا السيد ها هو. كي بخير، تحية لخويا هشام، الرجولة والتعامل. كي جاتك الخدمة والسلعه؟ مزيانه صراحه. النهار الاول راه جا تا هو مدهشر. التعامل. عاطيني الفلوس وواقف، قلت له راه تبدا هو تبارك الله تا هو جا اليوم. هذيك التقديت الثاني، تقديت لي السيمانة اللي فاتت، واليوم هو تلاقى في محطة وجا معايا، تا هو غيشقى على راسو. صراحه. رسالة ليك. التعامل ولد الناس. الله يسهل يحفظك. عليك اخويا هشام. وعاد تلاقيت مع واحد السيد تا هو جاي بعيد من الشمال، وتلاقيت بواحد السيد تا هو انا واحد ديال كازا. السيد اللي تلاقيته مول طنجه هو هذا. السلام عليكم اخوان ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين صحيحين؟ ها احنا مع خي هشام هنايا. مرحبا. ايوا احنا تهلا فينا ان شاء الله. إن شاء الله. ويورينا الحرفة ان شاء الله، غنبقاو نجيو نتقداو بوحديتنا دابا. لا راك شتي كلشي بعينك. الله يرحم الوالدين. هادو اللي تلاقيتهم راه تقداو تا هما المرة موجود الاولى. الخير ان شاء الله، موجود الخير. ولاو يجيو يشقاو راسهم، الحمد لله، ونتمناو التيسير وما يكون على خير. المهم هاد جوج الناس، هذا اللي من طنجه غنتقدى ليه، والسيد تا هو لنا واحد كازا غنتقدى ليه، وجوج ناس صيفطين لي 2000 درهم 2000 درهم تا هما غادي نتقدى لهم. يعني كلشي غنتقداو ان شاء الله، والناس اخرى اللي تلاقيتهم راه ولاو عارفين السلعه. اللهم يسر الاخوان. السيد اللي صيفط لي 2000 درهم هي هادي، هذا باغي 5 دراهم. المهم كندور مع الدراري، غنشقاو مع كلشي، هذا وهذا وهذا، باش نقضيو الغرض مع كلشي ان شاء الله. اللهم يسير الاخوان. السيد ديال طنجه، ها السلعة اللي تقديت ليه، انا غندوز معكم هذه الاثمنه. السيد مول 2000 درهم اللي مصيفط لي تا هو 2000 درهم، ها هو كناخذ ليه تا هو 5 دراهم، وهذا 5 دراهم، يعني ندور مع هذا وناخذ لهذا. وهذا غنتقدى للسيد الاخر 3 دراهم، وواحد السيد تا هو باغي 3 دراهم. نحيد هادو موالين 5، عاد ندوز موالين 3. اللهم يسير اخوان. ندوزو للثمن. خدينا هذا ميريكان فيه plan américain، هذا فيه deux faces داير 4 دراهم الواحد. وكاين هذا تا هو فيه plan américain، هذا فيه deux faces داير 3 ونص. وخديت الكولا ميكا فيكس دايرة 3 دراهم و10 الوحده. الكسكاس ديال البوطه داير 2 دراهم ونص الوحده. الكيس داير 2 دراهم ونص الواحد. الكيتور داير 4 دراهم. المقبض داير 3 دراهم. العود ديال السنان داير 3 ونص الواحد. باي باي دايرة 3 دراهم ونص الوحده. الكشكوشه 3 دراهم الوحده. الكولا ديال الشمع كاملة دايرة 44 درهم، كنديرو جوج ب5 دراهم. مقص الضفار هذا ديال الوليدات الصغار داير 2 دراهم 25 الواحد، 2 دراهم الوحدة. حجره ديال القدام المزيانه دايرة 2 دراهم ونص الوحدة. بريكه كبيرة 2 دراهم و40 الوحدة. بريكه صغيرة 2 دراهم و40 الوحدة. كاين هاد الشيشة اللي مزيانه دايرة 2 دراهم و90 الوحدة، الباكيه فيها 24، فيها 20. وكاينه هادي دايرة 2 دراهم 75، الباكيه فيها 12. هذه هي السلعة اللي عزت للطنجاوي. انا ندوزو للسلعة ديال السيد الاخر، نفس السلعة. السيد الاخر خديت ليه الكيس، خديت ليه الشبكة ديال البوطه، خديت ليه من هاد المقص هذا، خديت ليه من هاد الباندا، خديت ليه من هاد المقبض، خديت ليه من هاد باي باي، خديت ليه من عود ديال السنان، خديت ليه من الكشكوشه، خديت ليه من ميكافيك، خديت ليه من هاد الشيشة هادي، خديت ليه من هادي، خديت ليه من هاد الحجرة ديال القدام. الاخوان، السلعة ديال الطنجاوي، السلعة ديال السيد اللي كنتقدى ليه، والسيد اللي قلت لكم باغي 3 دراهم تا هو بغى 5 دراهم، عجباتو هاد التقضيه بغى تا هو 5 دراهم. ها هو السيد قلنا ليه نفس ال bon اللي خديت انا للسيد ديروا ليه تا هو، يعني نفس السلعة، نفس هاد السلعة اللي خديت انا لهاد الناس كناخذها حتى للسيد، ومن 3 دراهم نخليه هو الاخر تنحيد عليه هادو. اللهم يسير. المهم الاخوان، كنتقداو الناس راه ليلة ليلة، راه نهار هذا ملي كنجي كازا كنتلاقى هادي. تلاقيت مع واحد جوج اخوان ولاد بورسيد، هما الاخوان الدراري ديال بورسيد راه ما باغيش يبانوا، انما غادي نهضروا. السلام عليكم سي هشام. كنا كندورو هنا البارح، كنا متبع الفيديو ديالك داكشي من شحال هادي. المهم ملي قادينا الامور ديالنا وداكشي، كنا جينا اليوم باش خدينا نهار من الخدمه، جينا اليوم على حساب 4 ماركيست وداكشي الحد. لا جينا كندورو هنايا، كندورو بحال هكا كنسولو في الثمن وداكشي. اش كتبان لي هنايا نعيطوا على السي هشام. مرحبا. والحمد لله الله. المهم بغيتو réclame 5 هذا دراهم. 5 دراهم. داكشي اللي غنتقدى للدراري. انتم راه كتشوفوا السلعه، هذا راه ديال طنجه وهذا ديال السيد من مكناس. السيد ها هو تا هو حداكم هنا في كازا، انتم ولاد برشيد. شرف. يعني اللي غياخذوا هادو غناخذوا لكم، غنديروا قافله وحده ان شاء الله. الله يحفظك. ونتمناو خير، اللهم اللهم يسر. يسر. خدينا من هاد القطون ديال الجرح، خديتو للطنجاوي 2 درهم 75. اخوان، دخلت المحل واحد اخر، انا les articles اللي خديت حطيتهم هنا، انا ندوز معكم الاثمنه. العود ديالنا داير 2 دراهم ونص الواحد. خديت من هاد المقص داير 3 دراهم ونص، كاين هذا وكاين هذا. خديت هاد لازير دايرة 3 دراهم 75. خديت هاد السكوتش دايرة 9 دراهم ونص، ديال الغلاده كنديرو جوج ب5 دراهم. وخديت الند داير 2 دراهم و40، ال paquet فيها 12، كاين هذا كاين هذا كاين هذا. وبالنسبة للاخوان، هاد السلعة اللي تقديت انا للسيد من 2000 درهم هي اللي غنتقدى للسيد تا هو من 2000 درهم اللي منا واحد كازا، وهي اللي غنتقدى للطنجاوي، يعني نفس السلعه. ها هي دابا انا دوزتها، تا هما نفس السلعه وما غياخذوا شوية د العدد، اللهم يسير. هادشي تا ديال Palmolive دايرة 4 دراهم الوحده. ها هي السلعة ديال مول 2000 درهم كيجمعها ليا، وعاد غناخذوا نفس السلعة خديناها للسيد مول 2000 درهم اللي لا واحد كازا، والسيد اللي جاي من طنجه تا هو ناخذوا ليه نفس السلعه، هو غيزيد شوية العدد. هذه هي السلعة ديال الدري ديال طنجاوي، ديال paquet، خدينا لي paquet من هنا، المقوسه ديال 3.5، جوج باكيات جوج باكيات، الند هذا عود ديال الودنين، وعاد ناخذ ليه الند. المهم داكشي اللي كناخذ دابا انا كناخذوه حنا كاملين دابا السكوتش. المهم اي حاجة خديتها لهذا كناخذوها كاملين. اخوان، دابا أنا اللي كنتقداو تنجمعوها، دابا كنتسناو السيد ديال طنجاوي يخلص مول المحل، وحنا كنتسناو عليه ويجي باش ندورو نكملو التقضيه ان شاء الله. ها هو معنا السيد ديال الجديد الاخ، معنا السيد تا هو من خميسات. يعني اليوم ها ديال الناس ديال برشيد، مكناس، خلط الروينه، كلشي ديال الله. ويجمع كلشي راهي مغربيه. وراه ديما مغرب من طنجه للبويره، كلشي مغرب واحد. سير على الله. مشينا لمحل واحد اخر، خدينا هاد السمطه الجولوفير دايرة 12 درهم ونص، كنديرو 12 ب5 دراهم. وخدينا من هاد المقص هذا ديال 2 دراهم الواحد، هذا الطنجاوي. وخديت السيد ديال كازا تا هو، والسيد اللي صيفط ليا فلوس خديت ليه غير هذا ب2 دراهم الواحد، صافي. اخوان، دخلنا دابا المحل واحد اخر، هادو هما les articles اللي عزلت، غناخذهم انا دابا للسيد والدراري اللي معايا طنجاوي والسيد اللي ولد كازا، اللهم يسير. حتى الاخوان، ال tuyau ديال الروبيني داير 2 دراهم 63 الواحد. الصفاي ديال القهوة داير 2 دراهم و60 الواحد، هذا inox. طابلو ديال الخيط كامل داير 2 دراهم و60. هادو ديال l'inox دايرين 2 دراهم ونص، كي هادي كي هادي. الخرقة ديال الحمام دايرة 2 دراهم الوحده. المشطه ديال الربعه دايرة 2 دراهم ونص. اخوان، المهم الاخوان راه نفس السلعة اللي غناخذ انا للسيد غنتقدى للدراري، اللهم يسير. السيد مول 2000 درهم هو ساليت ليه التقضيه، باقي ليه الشباكي علاش يحط، غنمشي نجيبهم ليه. المهم هو سالاتو سالات، دابا انا غنزل للدراري نفس السلعه، يعني غنزيدهم غير هادي، هادي دايرة 3.5 فيها اربعه، صافي، يعني نفس السلعة غادي تكون. من هاد الفوطه اللي دايرة 2 دراهم ونص، هادي السلعة الطنجاوي. المهم الاخوان، جينا عند مول البلاستيك، غادي ناخذ الشبكة علاش يحط هاد السيد، وتا الدراري اللي معايا غناخذ لهم الشبكة علاش يحطوا، وشي لعيبات اللي بانوا ليهم، اللهم يسير. ها هما الدراري راه كيشقاو على روسهم. زدت خديت لهادي الدري ديال طنجه، خديت لي من هادي دايرة 4 دراهم، هي راه فيها transparent كتبين السلعة واعرة transparent. وخديت لي من الصغيره، ها هي راه كيحسب فيها دابا 20 من هادي، وخديت لي 20 من الصغيره، اللهم يسير. خدينا من هادي ديال الصابون، خديت السيد ديال طنجه دايرة 2 دراهم ونص. زدنا خدينا من هادي دايرة 2 دراهم ونص فين اللوينات. اخوان، دخلنا هاد مول البوله، خدينا هادي 9 واط دايرة 3 دراهم و20. خدينا من هذا داير 2 دراهم ونص، هذا كيركب في مسمار ودير بولا filetage، هذا 2 دراهم ونص. هذا تا هو بحالو، تا هو داير 2 دراهم ونص. هما الدراري البوله اللي خدينا للدراري، خداو جوج كارطونات، كارطونه ها كارطونه مخلطين، 100 في ال paquet دايرة 3 دراهم و20، حتى هي دايزه ب5 دراهم 9 واط، اللهم يسير. السيد اللي من كازا النواحي خديت ليه هادي دايرة 2 دراهم الوحده، وخدينا من هاد الساقطه دايرة 2 دراهم ونص الوحده. اخوان، السيد اللي من مكناس ها هي السلعشو. عنده هاد ال collier وباقي لي واحد الطورنوفيس غيجيبو غيدير لي هاد الشيء هذا، يعني غيكونوا عنده جوج كوليات. مول المكنه ساليت معاه، مول طنجه هو خدامين معاه، والسيد اللي من كازا هو تا هو غادي خدامين معاه، يعني المهم كاملين خدامين معاهم. المهم هذا مكناس غنحيدوه من الطريق يمشي، وهذا من الاخر نسالي لهاد الناس. هذا غنتقدر من 3 دراهم لان راه روينه، عرفتي تيكونوا معاك الناس روينه ديال بصح. هادشي راه ما ساهلش باش تجمع 4 ولا 5 ديال الناس وكل وسلعتو كل واش قضيتو، راه ما ساهلش هادشي. والله ما يسير، نطلبوا الله يغلبنا على هاد السلعة. خدينا طورن بقى الزفار داير 2 دراهم 25، هذا خديتو للدري اللي ود كازا، النواحي ديال كازا. اخوان السيد اللي قريب لكازا هو سالينا معاه، عنده هادي وعنده collier اخرى وبلاستيك، يعني 3، عنده موتور هو غيدير معاه في موتور. اللهم يسير. دابا باقي لي السيد ديال طنجة نكمل معاه، وعاد ندوز لمول réclame ديال 3 دراهم حتى هو نتقداو ليه ان شاء الله. الاخوان باقي معايا السيد ديال طنجة، زدنا دابا المحل واحد اخر، هادو هما les articles اللي غناخذ لي. انا دوز معكم الاثمنه. هاد الفرشيط الكبيرة دايرة 4 دراهم فيها 6، مع الكبيرة حتى هي 4 دراهم فيها 6، وخديت الفرشيط الصغيرة دايرة 3 دراهم 75 حتى هي فيها 6، الحلقة الصغيرة حتى هي نفس الثمن 3 دراهم 75 فيها 6. خديت هادي ديال الصابون دايرة 3.5، هاد السلك حتى هو داير 3.5 فيه 6، سوبلا دايرة 3 دراهم 75 الوحدة، هادي الكبيرة ماشي الصغيرة. خديت هذا داير 3.5 ها هو. الاخوان خدينا هاد الموز داير 13 درهم باكية فيها 12، وكاين هذا داير 11.5، كنديرو 3 ب5 درهم، كي هذا كي هذا بحال بحال. السيد ديال طنجة قول سالينا معاه. المهم زدتو هذا داير 4 دراهم هاد السينيار، كاين هذا وكاين هذا. السلعة ديال الطنجاوي عندوها وحده، ها هو السيد تيجمع ليه كارطونه ديال البوله، وكاينها كارطونه اخرى، يعني 3، وباقي عند مول بلاستيك وباقي كارطونه اخرى، يعني غيكون عنده المجموع 5 الكوليات. واللهم يسير الاخوان. هو تكتب ليه باش يصيفطوا، حيت هما اللي كيتكلفوا كيكتبوا السمية التليفون وكيصيفطوها للكاميو. اللهم يسير. المهم الاخوان ساليت مع الاخوان كاملين. دابا عاد غنتقدم من 3 دراهم على 2000 درهم ديالو، اي حاجة خدينا ليه غندوزوها كما العادة. اللهم يسير. المهم دابا بديت الخونه من ال réclame ديال 3 دراهم، خديت ليه هادي دايرة درهم ونص الوحدة. دابا هاد من ال réclame بدا مع كاتب ليا ورقة، دابا كل واحد شنو غنجيب من عنده، الله يدير لي فيها الخير وصافي. خديت لي من هاد الكيس هذا داير 2 دراهم ونص الواحد. لي من هاد الغراف هذا من ال réclame ديال 3 دراهم، هادو دايرين 4 دراهم، كيفتحهم كيدير واحد ب 3 دراهم، هادو 4 دراهم بحال 2 دراهم الواحد. خديت لي من هاد السوبيره دايرة 2 دراهم، 2 دراهم و15، ها هي فيه اللوينات. زدت من هاد الغراف داير تا هو داير 4 دراهم، هذا كيفكو تا هو غيدير ليه 3 دراهم الواحد. خديت من هاد المراية دايرة 2 دراهم الوحدة. خديت لي من هاد الريحة هادي دايرة درهم 75 الوحدة. اخوان دخلت المحل واحد اخر، هادو هما les articles اللي خديت المون. خديت هاد الشيشة دايرة درهم و60 الوحدة، هادي دايرة درهم ونص الوحدة. هاد المقص ديال الفار داير 2 دراهم الواحد. هاد الحجرة ديال القدام هادي العادية دايرة 2 دراهم الوحدة. المهم هادو هما les articles اللي خديت ليه دابا. اللهم يسير. خديت لي من هاد الناد داير 2 دراهم و40 الواحد، وكاين هذا تا هو. خديت لي من هاد العود ديال السنان داير 2 دراهم الواحد. خديت لي من هاد الصابون كيفكو كيبيع وحده ب3 دراهم، داير 3.5، هذا داير 4.5، هذا اللي مزيان. هاد blanco هذا داير درهم و80 الواحد. خديت هاد الشبكة هادي دايرة 2 دراهم الوحدة. خديت لي الخل، ها هو الكرتونه فيها 24 8 درهم الواحد، يعني فيها 24 8 درهم، دايرة 24 درهم. اخوان جيت عند مول الفيليلات والبوندوات باش نتقدى لخونا من 3 دراهم، يعني داكشي اللي بغا خديتو ليه، ودابا وصاني على هاد السلعة حتى هي غناخذها ليه ان شاء الله. اللهم يسير. اخوان هذا هو les articles اللي عزلت للسيد ديال مول 3 دراهم، يعني بقى لي هادشي انا ندوز هاد السلعة وندوز معكم الثمن ان شاء الله. اللهم يسير. اخوان هاد ال filet ديال الشهر داير 2 دراهم الواحد، حتى هما دايرة هادي 2 دراهم الواحد، bandeau داير 2 دراهم الواحد، هو داير 2 دراهم الواحد. البوندات ديال الشهر دايرين 2 دراهم الباكيه، 2 دراهم الواحد، هادو دايرين 2 دراهم القرعة، درهم ونص الباكيه، حتى هو داير درهم ونص الباكيه. الباندا ديال الشهر داير 2 دراهم 25 الوحدة، هذا كامل داير 2 دراهم 25، باكية فيها 12، حتى هو داير 2 دراهم 25 الواحد، حتى هو كامل داير 2 دراهم 25. هذا داير 2 دراهم طابلو، كاين هذا حتى هو داير 2 دراهم الطابلو، كاين هذا داير 2 دراهم ونص، هذا هو اللي غالي. من هاد الشوكة ديال الفولار هما فيهم 3 دايرين درهم ونص ب3، وزدت هاد الباندا ديال الشهر دايرة 2 دراهم 25 الوحدة. زدت هاد المشطه وفيها مراية ومشطه دايرة 2 دراهم ونص. المهم اخوان هذه هي السلعة اللي خديت لي دابا. اللهم يسير. دي هادو باش يجمعوا لي الدراري ويصيفطوا لي السلعة. اخوان. كماله ديال السيد هي هذه من 3 دراهم. دابا غندي لهم هذه ويجمعوا لي السلعة وغنصيفطوا ليه ان شاء الله. اللهم يسير. المهم الاخوان، السيد الاخير هو هذا، ها الميكه ديالو، ها كارطونه وهذا الشيء ديالو، وكاينين هاد الشبيه ال supérette هما راه ديالو. دابا غادي يجمعوا لي الدراري التليفون سميه وغنمشي بحالي، لان تقديت مع الدراري كاملين. ولكن الاخوان راه واحد التماره ما نعاودش ليكم. جوج صيفطوا لي الفلوس وجوج تلاقيتهم هنا، وعاد تلاقيت مع وحدين من برشيد، وتلاقيت مع واحد ولد 16، وتلاقيت مع السيد ديال الجديد، يعني راه وعاد تلاقيت مع واحد ولد خميسات، يعني راه واحد التماره راه ما نعاودش لكم الاخوان. ولكن الحمد لله، اللهم يسر على الجميع. المهم الاخوان سالينا مع الاخوان كاملين، كل مشى بخاطره وكل شيء جمعت لهم السلع، يعني كل واحد وشنو خدا. المهم صيفطنا كل شيء، وجيت دابا انا والسيد ديال اللي من الجديدة والسيد اللي من الخميسات شربوا قهوة، حنا غنرجعو ناخذو اتاي والسيد غيشرب قهوة، وديك الساعة غنمشيو. الله يسهل على كل واحد. هو السيد ديال الجديدة قرب اخويا، هذا خميسات وهذا ديال جديدة، ومغاربه كاملين بحال بحال، تحياتي. المهم سالينا، الناس كاع مشاو، وحنا بثلاثة جينا نشربوا، انا والسيد نشربوا اتاي والاخ يشرب قهوة ونشدوا الطريق ان شاء الله. هذا راه هو اللي تقديت ليه السيمانة اللي فاتت، كان مدهشر، كان مدهشر، دابا 12. جاي متريني اليوم، جاي متريني صراحة، تعامل تعامل شقات تلقى. الله يسهل على الجميع الاخوة.